أختم بقصيدة مهداة إلى أخي وحبيبي الشاعر الجازاني الأبهوي إبراهيم حلوش. العين المغمضة، أغمضت عيني على ضميري إغماضة الجفن على الصغير. أحلى مشاركة. أغمضت عيني على ضميري إغماضة الأم على الصغير في جوف ليل بارد مطير، ما أرأم الأجفان من خدوري. صاير ما أرأم الأجفان من صدوري وأخفر الأهداب من خدوري. أغمضت عيني وقلت غوري يا عين يا أحبولة الهجير، ويا حجابا دون كل نوري، ويا غشاء المبصر الغرير واقف عينيه على القشور. ليتهما وقف على الطيور المقلتين توتة شحرور، والدمعتين رشفة عصفور، والمحجرين عشة للدور. أغمضت عينين من البلور ما كان إلا منهما فتور، كم قبلة ذوت وكم عصيري ضيعته من عنب الثغور، ونفحة مجنونة البخور أطرى ندا من بتلات الجور. العين أضعفت بها شعوري، أما وقد أغمضتها فدوري مشرعة الأبواب للهدير، والاحتشاد ذاتي الغفير أصغي لبوتشيلي على الأثير. أصغي لبوتشيلي على الأثير يقتلع القلب من الجذور، غناؤه المضمخ الحريري وصوت بشار بلا بثور. جادت به حقائب العصور كأنني بوجهه المجدور، ينادم الأعشى أبا بصير عند أبي العلا على الحصير. يا للنداما صفوة الدهور، وللوجوه وعرة الصخور تشع كالياقوت في الديجور. ليس البردوني بالضرير، وليس حلوش فتى عسير، والله غير شاعر مبهور متيم موله مسحور، فدا بعينيه عيون الحوري.